بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أبنائي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا في تهيئة الوحدة السابعة والنشيد وعنوان أمام البحر. علينا أن نقرأ النشيد بعد استماعه، فاستمع جيدا إلى النشيد حتى تستطيع القراءة. أمام البحر قد وقف صبي يجمع الصدف، وحين الموج بلله أحس البرد فارتجف. سؤال عابر ثار بنفس الطفل فاحتار، يحار القلب والفكر فمن سواك يا بحر. جلال روعة سر تحير قلب من وصف، وراح البحر يبتسم وبالشطآن يرتطم. وحين الطفل أحرجه أزاح الصمت واعترف، وقال البحر يا ولدي سل الأسماك في كبدي، وسل موجي تجد قلبي بحب الله قد هتف. إله الكون سواني ومن يرعاك يرعاني، تبسم بعدها الطفل وحي البحر وانصرف. بعد ما استمعنا إلى النص، عليك ابن الطالب أن تقرأ النص جيدا وتلقيه إلقاء في شكل أنشودة وشكل يعني أغنية، ما تقرأه بدون تعبير. يعني بعض الكلمات نتطرق إليها ونتطرق إلى معاني المفردات فيها، ثم نشرح سريعا النص. جمع البحر، نعم البحار، وممكن البحور وممكن الأبحر. نحفظ البحار. أحس أي شعر، أحس البرد فارتجف. ارتجف أي ارتعش. سؤال عابر ثار. ثار أي شغله. أثار العقل يعني شغل العقل بنفس الطفل فاحتار. يحار القلب والفكر فمن سواك. سواك أي خلقك. وهنا في كلمة صبي، ما جمعها يا شباب؟ صبي، صبية أو صبيان. وراح البحر يبتسم. يبتسم ما مضاد كلمة يبتسم؟ ذكرناها قبل في الفصل. يبتسم ضدها يعبس، من كلمة عبس. وبالشطآن، الشطآن مفردها الشاطئ. أزاح الصمت. الصمت معناها السكوت وضدها الكلام. سل الأسماك. سل ما نوع الكلمة؟ فعل. نعم هي فعل. طيب ما نوع الفعل؟ سل الأسماك. سل يعني اسأل الأسماك، هذا أسلوب أمر. إذن سل فعل أمر. سل الأسماك في كبدي، وسل موجي تجد قلبي بحب الله قد هتف. إله الكون سواني أي خلقني، ومن يرعاك يرعاني. تبسم بعدها الطفل. جمع الطفل، أحسنتم، الأطفال. النص بيتحدث عن قصة خيالية في خيال كاتب هذا النشيد. يقول أن هناك طفل صغير يقف أمام البحر وهو في شدة التعجب. ما أجمله، ما أوسعه، ما أعظم هذا البحر. ولكن هناك سؤال جاء في عقله: من الذي خلق هذا البحر الواسع الجميل، هذا البحر المليء بالكائنات الحية والمخلوقات البحرية الجميلة والمتنوعة؟ يعني سؤال يدعونا إلى التوحيد، توحيد الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى
هو الخالق الواحد، هو الذي خلق البحار وخلق المحيطات وخلقنا وخلق جميع الكون. فلا بد يا شباب من التأمل في المخلوقات، لا ترى الأشياء بدون تأمل. انظر إلى السماء واتساعها، انظر إلى البحار وجمالها وارتطام موجها بالشواطئ. هذا شيء عجيب. يعني البحار عجز أي إنسان أن يصنع أو أن يخلق أي شيء مثل ما خلق الله سبحانه وتعالى، مع تطور العلم وكل ذلك. ولكن سبحان الله الخالق وليس الصانع. الصنع للإنسان يصنع من شيء ملموس موجود، لكن الخالق هذه لله سبحانه وتعالى. إذن نرجع إلى النص: وراح البحر يبتسم وبالشطآن يرتطم. كل هذا حير الطفل، فماذا أجاب عليه بماذا أجاب عليه البحر؟ أجاب: يا ولدي سل الأسماك، اسأل الأسماك. دعوة إلى التفكير، دعوة إلى التأمل. انظر إلى هذه الأسماك الكثيرة والمتنوعة الموجودة في البحار، مختلفة الأشكال والألوان والأحجام. سل الموج تجد قلبي هو الذي يجيب ويقول: بحب الله قد هتف، إله الكون سواني، الكون الذي خلقني هو الذي يرعاني ويرعاك. فتبسم بعدها الطفل وحيا البحر وانصرفا. أشكركم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.